بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم محمد سيد من قناة سألني عن الكمبيوتر والموبايل. فيديو جديد النهارده. الجهاز دوت جاي لي صيانة اهو. منور اللمبة الخضراء ومش شغال، على مش فاتح صورة. المفروض انا ايه الخطوات اللي انا بتبعها دلوقتي عشان احل المشكلة، او عشان اعرف ان انا المشكلة فين ايه بالظبط واوصل لها. هعمل ايه بالظبط واحدة واحدة. انا مشغل الجهاز اهو، بفصل الكهرباء اولا. بعد ما بفصل الكهرباء تمام بروح جاي ايه مستني اللمبه دي لما تطفي الاول. الحجر بتاع الساعه ده بتشيله. خطوات بدائيه كده. 90% من المشاكل بتتحل بالكام خطوه اللي انا بعملهم دول. بشيل الغطا كده. خلي بالك بس من الاسلاك وانت بتشتغل. الكيسه ديت جايه باربع رمات اهو زي ما انتم شايفين. تمام، بشيل انا الاربع رمات كلهم. خطوه بدائيه يعني تجربه. شيل الاربع رمات من مكانهم، حطهم في مكان. اهم حاجه ما تحطش الرمات على حته فيها صاج ولا حاجه، عشان الصاج ما ينفعش لو في صاج ملمس لكهرباء الرمه تتحرق. طبعا زي ما هو باين المكان الرمات فيه تراب وكده. بتنفضها ببلاور ولا باي حاجه. انا مش مستاهل ان انا انضف دلوقتي عشان بصور فيديو وكده. تمام، بمسح الرامه باي حته قماشه. الرامه ايه بعد ما مسحتها طبعا بركبها في البنك ده. ببتدي اجرب. بعد ما بركب في البنك ده رمة واحدة قادرة ان هي تشغل الجهاز. اوصل الجهاز. استنى نجربه كده. طبعا الكيسة تفتح على طول من غير ما ندوس على الزرار. بتفصل وبتفتح تاني كده. المفروض فتحت. نشوفه كده خارج صورة ولا لأ. نعرفوا المشكلة من ايه دلوقتي واحدة واحدة. الجهاز ما اشتغلش لسه منور زي ما هو اللمبة الخضراء. هشيل دي. بعد ما اشيل ديت اركب رمة تانية غير اللي انا شلتها، بحيث ان انا اتاكد ان الرمة مفيهاش مشكلة. وانا بغير الرمة التانية هركبها في بنك تاني، مش هركبها في نفس البنك ده. البنك هي فيها 4 بنوك اهي، 4 سوكيتات للرمات ايا كان هو المسمى ايه. اركب كده الرمة، اجرب كده تجربة كمان. احط الفيشة. استنى لما الكيسة كده تنور. المفروض تطفي اول مرة، بعد كده تنور تاني. المفروض كده هي هتقوم دلوقتي. مفتحتش برضو الكيسة. كده يبقى احنا نشيله الباور. المفروض ان احنا نجربه باور تاني، بس قبل ما نجربه باور تاني هبتدي اشيل الكابل بتاع الهارد ده كده من مكانه. ابتدي اشيل الوصلات كلها. في زرار هنا بتاع ريستارت البوردة، دوس عليه مرتين كده اعمل ريستارت البوردة. والجاك ده ملوش اي لازمه، ده اللي هو بتاع السوفت بتاع الريسيفر. فانت لو مش شغال سوفت ريسيفر ولا ليه اي لازمه الجوم ده، شيله خالص اهو. نوصل كده نشوف. الجهاز اشتغل اهو، فتح معايا صورة. ممكن بقى يبقى التعليقة كانت في الجم ده اللي هو بتاع الريسيفر ده. هو ملوش اي ريحة اللازمة عامة، هشيله خالص انا. ممكن يبقى التعليقة كانت في ده اللي قافله تكون في ده، هو اللي كان مزول الدنيا. او ممكن تكون كانت عايزة مثلا الهارد. اتأكد بقى انا دلوقتي اركب الرامات رامة كمان، يعني مره كمان اركب الكام رامه التانيين المتبقيين. تمام، واوصل لهارد. لو انا الاول ركبت الرامات واجرب افتح لحد ما اوصل لاربع رامات. الرامات اشتغلت تمام والجهاز فتح مفيش مشكله. ما فتحش الجهاز معايا تمام، اضطر ان انا ايه اوصل الهارد. اول ما اوصل الهارد لو الكيسه ما فتحتش صوره يبقى المشكله من الهارد. لو في اي حد عنده اي استفسار يكتب لي تحت في الكومنتات، وان شاء الله ارد على حضراتكم جميعا. السلام عليكم ورحمه الله.